بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذه الوصفة علاج للسعال المزمن بأنواعه، أنواع السعال: سعال الجاف، سعال الرطب، سعال بسبب الاستبراد أو البرد. مجرب، هذه مجرب مفيدة إن شاء الله. النبات الأول والعشب الأول خيار شنبر، بعضهم يسمونه قصب فلوس أو قصبة فلوس، 200 غرام. زهرة البابونج الأصلي 100 غرام. عرق السوس 200 غرام. اليانسون أو بذور اليانسون 100 غرام. طريقة الاستعمال: بعد التكسير طبعا تكسر عندنا القصب فلوس أو خيار شنبر، عبارة عن قصب تحاول تلفه بقطعة قماش وتكسره أول. وعرق السوس أهم يتكسر لازم، لأنه عروق معروفة، عبارة عن خشب، عروق خشب. تكسره أول، بعدين تطحنه بالطاحونة. تطحن المواد كل من على جهة، كل من على حدة. بعد ما طحنتها البذور طبعا هم تنطحن، وزارة البابونج هم تنطحن. تخلط المجموع كله، تخلط المجموع. طريقة الاستعمال: تاخذ غلاصين ماي حار درجة الغليان، غلاصين ماي حار درجة الغليان، وخاشوقة أو ملعقة كبيرة واحدة، خاشوقة واحدة، خاشوقة مال أكل. تحاول تقريبا 5 دقائق أو 10 دقائق تغلي المجموعة، تغلي المحتويات هذه إلى أن يبقى عندك من الغلاصين أو الكوبين كوب واحد. كوب واحد تصفيه بالمصفي أو بالمشخالة أو بالمصفاة يسمونها. تصفيه الدواء، يبقى عندك غلاص واحد. تشرب هذا الغلاص شوية عسل، إذا عسل نوعية جيدة بعد أفضل، عسل طبيعي. تصفيه تشرب، تحاول الصبح بعد الريوق بساعتين تقريبا، مرة واحدة باليوم. بالليل قبل العشاء، طبعا قبل العشاء يكون أفضل. هم نفس الحال، تغلي نفس المقادير، اللي هو غلاصين ماي وخاشوقة مال أكل وحدة. تفورهن، تطبخهن، يبقى غلاص واحد. تصفي وتشربه مع قليل من العسل. تمنياتي لكم بالشفاء العاجل ودوام الصحة والعافية إن شاء الله. أخوكم أبو إسماعيل السماوي.